مرحبا. مرحبا. في مجال فوت؟ ثلاثة؟ ثلاثة. الخادمة تبعولتنا. ليه؟ ايه بس ما فهمت ليه؟ نحن عندنا هذا ال system مو هيك. Sorry، ليه ممنوع تفوت؟ ايه على راسي، لحظة بس، انه ليه يعني؟ لأنه خادمة أو لأنه لونها أسود؟ خدام عندي ما بينزل. بس sorry ليه؟ بس هيدا نظام عنصر. هذا نظامي وهذا system ي، please اعطيني درس. مسيو، ما عم بحاول اعطيك نظام عنصر. بس سامحوا جاي. بس بده اياه الخواجه هلا. Okay. مسيو بعتذر، بس انه هذا تصرف عنصري. يعني طب اذا ما كانت خادمتي، اذا كانت رفيقتي demoiselle، لانه لا بس انه هي مش خادمه، هي رفيقتي، بس لانه اسود ما فيها تنزل. بعتذر منك. ايه okay. صار من الصبح عم نبرم، معقول انه لحظه، نحن فالين، بس انه انا عندي هذا بس هالسؤال عمال ما تجاوبني عليه please. يعني هي منا خادمتي، قول هي لونها حدا من افريقيا لونه اسود، صار فيها تنزل؟ فريك هيدي ويقول لك بعتذر منك ما فيك تنزل. Okay بعتذر، طب بعمل اشتراك. ما عندي محلات بقى هالسنه. حضرته عم بيعمل اشتراك هلا قدامي، عم بيعمل اشتراك. بعمل طلب، بعمل اشتراك. بس sorry، ما عم تاخذ بتعطي معنا بطريقه طيب. لازمه. على كل حال ميرسي كثير، بس بدنا نقول لكم انه حضرتكم كثير عنصريين ب Sporting Club، وميرسي كثير، شكرا لكم. صدق العنصريه. عنصريين، حدا لونه اسود او لونه اصفر ما بتفوتوه. عن جد شعب، عن جد، عن جد. Beaten. ඇනලා මෙහෙට ගහලා ගහලා මයි කන් දෙකෙන් ලේ ආවා, නහයෙන් ලේ ආවා. ඊට පස්සේ ගහලා මට සීනතුව වැටුණා.